ميرا ويحيى ليش هيك شكل الغرفة؟ وليش هون كركبين؟ خلصتوا لعب؟ صار وقت النوم؟ هلا بتقوموا، مين بده يضب الغرفة بسرعة بسرعة؟ أنا. مين بده يضب الغرفة بسرعة؟ ميرا؟ يحيى؟ دقيقتين بس، دقيقتين. دقيقتين وبتضبيها؟ ايه. يلا اللي بضبها في له هدية. شو هي؟ مفاجأة. مفاجأة. ماشي يلا يلا على السريع، يلا يا حيوحة، يلا قوم ضب الغرفة. يلا يلا نشوف مين أسرع شي. يلا ماما حطهم على الحيط. يلا يحيى. اي ماما يلا ضبيهم دفاترك بشنت. لا ماما ضبي دفاترك بالشنتاية. يلا يا حيوحة شو عم تساوي؟ يلا. منه. أنا كل يوم هيك بسوي. يلا ورجينا. أنا أسرعتي، أنا أسرعتي تبعتي. والخيمة مين نكتها هيك؟ يحيى أمينة. يلا على السريع يا حيوحة. ايوه برافو يحيى. يلا احملهم كتير كتير بسرعة. حطي الألوان بالشنطاية. وين الألوان؟ ليكم. أنا بدي أسرع منه، أنا أسرع منه. يلا يلا لنشوف مين أسرع. يلا يا حيوحة. يلا وين بدك تحطي الشنطاية؟ هنيك هون على الخزانة. يلا بالخزانة، حطي الشنطاية بالخزانة. قرب لها هيك يحيى. يلا يلا لم الألعاب يحيى. يلا ميرا هلا شو بدك تضبي؟ ضبي هاي. ايوه ايوه وين نحطها؟ ورا التخت، مو وين مكانها؟ ايوه هون. يلا يا حيوحة وين صرت؟ لك ليش هي ما حطيتها بالألعاب؟ نسيتها. يلا أول شي ميرا رح تساوي الخيمة. يحيى وين بدنا نحط الألعاب؟ أنا دايما هيك بساعدك. يلا. ها حدا يساعدني؟ يلا روح ساعد أختك يلا. لا أمي فوت فوت. يلا. فوت يا جارنا. لك شو عم تساووا؟ خليني اسويها أنا أسرع. أنا أسرع. يا ميرا شو صار معك؟ سويتها. ورجيني. ايوه برافو. يلا هلا دور شو؟ دورة دورة. يلا دور التخت. تعال يحيى تعال حط الألعاب. شو هدول؟ أنا أنا دايما أساعدك ماما. يحيى وين بدك تحط الألعاب؟ أنا هون. يلا ساعدك يعني؟ لا إيه ساعديني. يلا ساعد ميرا. ايوه هاي المخدة. وين نحط المخدة؟ هيك. هيك. تعالي تعالي الدبدوب انت روح روح من خلقتي. لك مع مين عم تعيطي؟ يلا عم تساوي ميرا التخت الثاني. يلا حطهم بالخزانة يحيى. ما عم تنحط معك؟ جي ساعدك؟ تعال. يلا احمل الالعاب وحطهم بالخزانة يلا. انا دائما اساعدك. يلا يا حيوحة يلا يا حيوحة. ميرا عم تساوي التخت. خلصت يا حيوحة؟ برافو. ايوه معلش هيك خليهم. يلا شو ضل؟ ضل هدول. انا بس كل يوم انا بساعد ماما دائما وماما بساعدها. ايوه. لا ايمان ماما بتساعدها انت واحد بالزاوية. فرجوني هلا الغرفة شلون صارت. ايوه يا عيني شوفوا شلون صار تخت ميرا حلو ومرتب، وهي الخيمة مرتبة، وتخت يحيى يعني ها شوي. يعني قديش بتاخدوا؟ 10 من 10، 100%. هلا. 100 100. يلا قولوا bye. Bye bye bye. لا مو هيك، وقفوا عند الخيمة. ايوه يلا هلا قولوا bye. Bye. نحن بنحبكم ومبسوطين عليكم.